حسن المدير الفني لفريق الاتحاد السكندري مع زميلنا محسن محمود، ونشوف هيقول ايه بعد اللقاء ونرجع مره ثانيه. شكرا للكابتن هناء حمزه، شكرا لنجومها في الاستوديو التحليلي. فوزا تاريخيا لنادي الاتحاد السكندري بقياده عميد كره القدم المصريه الكابتن حسام حسن، يستطيع الفوز على النادي الاهلي وانتزاع 3 نقاط اعتقد هي الاغلى لنادي الاتحاد السكندري هذا الموسم. كابتن حسام حسن اقول لك الف مبروك، مش فوز على النادي الاهلي ولكن فوز تاريخي على النادي الاهلي على ملعب استاد القاهره. الحمد لله، الله يبارك فيك، ومبروك لنادي الاتحاد وجماهيره واللاعبين والجهاز الفني والاداره. لكن ده فضل من عند ربنا، واللاعبين هم اللي تعبوا واجتهدوا ونفذوا الشغل اللي احنا كنا بنشتغل بيه طول الفتره اللي فاتت، مش الاسبوع اللي فات بس، طول الفتره المرحله اللي فاتت بنحاول نحفظ يبقى لينا شكل نادي الاتحاد، يبقى ليه سيستم معين في الملعب وتمركز معين بنشتغل عليه. لكن بنقابل احسن نادي في افريقيا والوطن العربي، النادي الاهلي بطل افريقيا من ايام، وبطل كل النسخ اللي فاتت في الدوري اللي فاتت من اخر 8 سنين. فاعتقد ان النتيجه النهارده ولا ما تقللش من النادي الكبير زي النادي الاهلي. النهارده وارد ان الخساره، لكن احنا اجتهدنا وشرفنا ان احنا ادينا الاداء كويس قدام النادي الاهلي، وكنا محتاجين النقط. طبعا انت جاي هنا بتلعب مع بطل الدوري، اكيد ان انت كنت بتشتغل بتحاول تعمل نتيجه ايجابيه، لكن ما بقاش في دماغك سيناريو معين غير سيناريو شغلك انت. انا قلت للعيبه ننفذ شغلنا احنا وبنلعب قدام فرقه كبيره، وانسى ان انت بتلعب قدام النادي الاهلي، اشتغل شغلك العادي اللي احنا اجتهدنا فيه، والنتيجه بتاعت ربنا يعني سواء مكسب او تعادل، فدي كلها احنا بنشتغل على الايجابيات دي. لكن انا بقول ان عادي جدا النادي الاهلي كبير، ان وارد اي فرقه كبيره تخسر، ولكن الحمد لله على النتيجه. كابتن حسام، يعني العادي ممكن في اي فرقه تكسب اهلي والزمالك، ولكن السكور الكبير والنتيجه الكبيره دي اعتقد ما بتجيش محض الصدفه يعني. والله مش انا اللي اقيم الامور، يعني انا اشتغلت على شغل معين مع فرقتي والناس حساها، ويمكن مش بالصدفه، يمكن الماتشات اللي فاتت ادينا وحاولنا، سواء الماتش كسبنا فيه او ماتش الجيش او التعادلات اللي فاتت او المكسب، الماتشات كلها اللي احنا اشتغلنا من ساعه مع نادي الاتحاد، واحنا بنحاول يبقى لينا شكل معين، وبنحاول ان اللعيبه تبقى عندها ثقافه، ان يبقى ان الاوان ان الكره المصريه يبقى في فريق بيلعب بشكل معين مش شكل ارتجالي، ان حابب انت بتحاول ان انت بتبقى متواجد في الملعب بدون وعي، يعني سواء من الناحيه الدفاعيه او من الناحيه الهجوميه، او حتى لو عملت الناحيه الدفاعيه مظبوط لازم لابد ان انت تبقى في حته الناحيه الهجوميه اللي بتربط الشغل الثاني، ان عشان ما تبقاش فيه سلبيه في حاجه واحده، ان انت وسهل جدا ان انت تدافع، لكن الصعب ان انت تنقل من الناحيه التمركز من الناحيه الدفاعيه للحته الهجوميه. فانا كلها توفيق من عند ربنا، وفي نفس الوقت طبعا النتيجه اكيد مفاجاه للجميع تاريخيه، يعني النادي الاهلي اكبر من النادي الاهلي اكبر من انه ممكن ماتش يخسره يعني باي نتيجه، لكن تعتبر زي ما انت قلت نتيجه كويسه، لكن مش عايز اقلل من لعيبه النادي الاهلي ولا الجهاز. الناس وارد النتيجه في اي وقت. كابتن حسام، الجول مبكر سهل لك المهمه، سهل لك شغلك، اداك ثقه اللعيبه، يعني خلى اللعيبه تقدر تنفذ اللي انت عايزه في استاد القاهره؟ اكيد، ما هو التركيز، يعني انا مع فرقه كبيره زي النادي الاهلي او حتى الماتشات كلها فرقه كبيره او فرقه صغيره لازم التركيز مهم جدا. اللعيبه لو نازله من اول الماتش، من قبل الماتش، من ساعه من قبل في التمارين الاخيره، ان انت بتخش بتعيشهم في جو المباراه، بتعيشهم في المنافس اللي هتشتغل عليه، بنتفرج عليهم كويس. فبالتالي اللي بيفرق في القصه دي كلها بعد كل التعب بتاع الاسبوع ان انت اللعيبه هتنزل تنفذ وتجتهد وتكون مركزه ولا لا. وممكن التركيز ده ما يجيش من اول الماتش يفرق معانا مع فرقه كبيره زي النادي الاهلي، لكن التركيز مع توفيق ربنا الجون اللي جه الاولاني اكيد فرق كتير جدا، ادى اللعيبه احساس بالمسؤوليه اكتر، الخوف والقلق راح، ابتدى ان هو قاري الملعب كويس من حته التمركز بتاعنا. فبالتالي طبيعي مع اي فريق في العالم الجول بيجيب جون بدري بيفرق، وممكن تجيب جون بدري، خلي بالك ممكن تجيب جون بدري وتخسر كتير، خاصه انت حضرتك زعقت في نهايه الشوط الاول اللي انت عدت نفس الجول الاولاني، الكره اللي ضاعت مع محمد زكي، اعتقد زكي انت اتضايقت قوي واتنرفزت عشان الكره دي كانت ممكن تكون نقطه تحول في المباراه. مظبوط، يعني قبل ما يجيب الجون مظبوط، قبل ما حمدي يجيب الجون الثاني جات لنا نفس الفرصه مرتين ثلاثه في الشوط الاولاني غير الشوط الثاني. فانا كنت قلقان الفرص اللي بتروح مع فريق كبير زي النادي الاهلي صعب تتعوض، لكن
اللي فرق ان انا كلمت تاني مع حمدي، قلت له هي واحده، لو ركزت في واحده في فرصه زي دي هتفرق معانا كتير، وفعلا فرقت كتير. الجون الثاني طلعنا 2-0 غير 1-0 طبعا بيفرق كتير معانا، فاللعيبه ادت. حسام في حاجه يعني الكره حضرتك اللي جه منك الجول الاولاني اتلعبت 3-4 مرات، حاسس اللعيبه حافظاها، بيعكس الملعب ويحط بينيه وعندك سرعات، بعتقد اللعبه حافظينها كويس جدا عشان اتعملت اكتر من 5-6 مرات في المباراه. حضرتك ارجع لماتش الجيش اللي فات ومفيش حاجه يعني، احنا بنشتغل وطبعا الكباتن الكبار اللي موجودين في الاستوديوهات هم اللي بيقيموا ان الكلام ده. لو رجعنا تاني بالماتشات اللي فاتت الاخيره ماتش الجيش هتلاقي نفس النظام ونفس السيستم اللي احنا بنشتغل بيه. شكرا جدا. انا عارف حضرتك عايز تروح المؤتمر، ولكن عايز اقول اكون معاكم في النيل الرياضي والكباتن اللي موجودين، تحياتي ليهم كلهم. تحياتي ليك كابتن حسام وبالتوفيق دايما. الله يخليك، شكرا. زي ما احنا شفنا طبعا كابتن حسام حسن يعني نشكره جدا اللي هو انتظرنا برغم المؤتمر الصحفي، وهم بيندهوا له هنا بيقولوا له مؤتمر. ويعني اعتقد النهارده هي مباراه تاريخيه لنادي الاتحاد السكندري زعيم الصغر، استطاع الفوز على النادي الاهلي في مباراه اعتقد لن تنسى من تاريخ وذاكره الكره المصريه، 4 أهداف مقابل هدف على ملعب استاد القاهره. بشكركم مشاهدينا الكرام، والان عوده سريعه للتحليل لاستاد النيل الزميله العزيزه هناء حمزه وضيوفها في الاستوديو التحليلي. شكرا محسن محمود. بالتأكيد مباراة لن تنسى في تاريخ النادي الأهلي، 4-1 بالتأكيد. رياضة مكسب وهزيمة، ولكن بهذا الشكل وبهذا الأداء للنادي الأهلي وبهذا الفوز الكبير للاتحاد السكندري نقدر نقول أنها بالفعل مباراة تاريخية، لكن ده لا